يلا حجي يلا حجي. خمس دوالي اعطونا 5 دوالي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا أشهد أن لا إله لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن أنت يبت لك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن أنت يبت ta'lam innaka ta'lam ma la na'lam innaka antallahu a'azzul akram. Subhanallah walhamdulillah.